السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة مع لعبة جديدة من موقع إلكتديود سيميوليتور شالنج. وكنا في الفيديوهات اللي فاتت حلينا ليفل 1 وليفل 2 وليفل 3. فاحنا إن شاء الله في الفيديو ده هنبدأ فيديو نيو جيم جديدة. تمام. وهنبدأ من ليفل 1، فهندوس نيو جيم. تمام، اهو بدأنا لعبة جديدة. تمام. اول ليفل معانا ليفل 1 ان ذا انجن دازنت رن، العربية مش راضية تدور. تعالوا ندخل في العطل ده ونشوفه. ده عرفنا ان هو امر الشغل لازم اقفله بعد ما اصلح العطل. اول حاجة لوحة العدادات انسترومنت بانل. تمام. نتأكد ان العربية مش بتدور على حسب ما هو بيقول لنا. مفيش. نعلي الصوت شوية. اهو العربية مش راضية تدور. تمام. فقلنا اول حاجة في حل العطل لازم اروح اكشف بجهاز كشف الاعطال بالكمبيوتر، ما ينفعش اخمن. تمام. فهروح لجهاز كشف الاعطال من القائمة اللي بالجنب. هختار رقم 4 دايجنوستيك سيستم. تمام. هختار ايدنتيفاي فيكل، تعرف على العربية. اتعرف على العربية دلوقتي. تمام. هختار اول فولت كودز، هعمل زي تقرير كامل عن كل الاعطال اللي في العربية. فهو هنا قال لي كود بي 0231 فيول بامب سكندري سيركت لو. الكود ده ظهر لنا في فيديوهين قبل كده. تمام. وكل مرة كان بيطلع العطل مختلف عن التاني، يعني يبقى المفروض نبقى عرفنا ازاي نشخص دورة البنزين، دورة طرمبة البنزين. تمام. فبيقول لي الدايرة السنوية لطرمبة البنزين ما فيهاش كهرباء. فكده لازم خطوة رقم 2 ان احنا نروح للمخطط الكهربي. هختار وايرنج دياجرام. تمام. هكبر. عندي طرمبة البنزين اللي هي رقم 3. طبعا لما بضغط عليها بيكتب لي فيول بامب، معناها طرمبة البنزين. فانا عندي مفيش كهرباء هنا. تمام. جايه لها. فانا كده هبدا اقيس من عند الكتاوت كي 3. الطرف رقم 3 ده لازم يبقى فيه كهرباء. تمام. لو في كهرباء يبقى انا المشكله في السلك اللي هو بعد اللي بعد الكتاوت. لا، مفيش كهرباء، يبقى المشكله في الدايره بتاعت الكتاوت. تعالوا كده نستخدم الافوميتر مالتي ميتر. تمام. هنقفل الوايرنج دياجرام. تمام. كشف الاعطال. تمام. هنروح للبطاريه، هنحط الطرف الاسود على السالب بتاع البطاريه. تمام. وبعد كده هنروح للكتاوت كي 3، هنكبر اهو كي 3. الطرف اللي هو طرف الحمل اللي هو اللي لونه برتقاني ده. تمام. هحط على جهد 20. هقيس عنده. بشرح بسرعة عشان اتعرضنا ليه قبل كده مرتين. هنا مفيش كهرباء. مفيش كهرباء. تمام. يبقى انا كده المشكلة مش في طرمبة البنزين ولا في السلك. هبدأ اقيس دايرة الكتاوت. تمام. تعالوا نشوف دايرة الكتاوت، المفروض نكون حفظناها. كتاوت كي 3. تمام. عندي 4 اطراف. الطرف طرفين حمل وطرفين ملف الكتاوت. ملف الكتاوت الطرف رقم 1 و4. واحد بيجيله بيبقى عليه كهرباء اللي هو احمر على برتقاني. تمام. طرف رقم 2 كهرباء برضو. تمام. ازرق على بنفسجي. تمام. وبعد كده عندي طرف رقم 4 ده بيبقى أرض من الكمبيوتر. فلازم لو ال3 دول توافروا يبقى المفروض طرف رقم 3 يبقى فيه كهرباء. لو ما فيهوش كهرباء يبقى الكتاوت هو اللي بايظ. فتعالوا نقيس. تمام. هنروح طرف رقم 1 اللي هو قلنا أصفر أحمر على أصفر. تمام. فده المفروض يبقى فيه 12. فعلا فيه 12
فولت كهرباء البطارية. تعال نروح للطرف رقم 2 اللي هو قلنا احمر على ازرق او على بنفسجي. تمام، برضو في كهرباء. تمام، يبقى ناقص عندنا الطرف اللي هو التحكم من الكمبيوتر اللي هو الارضي، الطرف رقم 4 في 12. بس ال 12 دي اللي هي معديه في الملف بتاع الكتاوت. يعني انا لو شلت الكتاوت، تمام، شلت الكتاوت واحط الطرف تاني هنا، مش هيقرا حاجه. ال 12 فولت اللي كان قاريها قبل كده كانت بتاعت الملف الكتاوت بتمر فيه. تمام. طيب احنا ايه بقى ممكن نقيس الطرف ده ازاي؟ نقيس الطرف ده ان احنا نحط الطرف الاسود ده على الكهرباء، والطرف ده بيجي له ارضي. تمام، الطرف رقم 4 يبقى المفروض يقرا لي 12 بحيث ان هو بيجي لي ارضي من الكمبيوتر. يبقى تعالى هنحط السالب ده بدل مع السالب، الطرف الاسود هحطه على الموجب. حطيناه على الموجب. تمام، وهبدا ادور العربيه اثناء التدوير بيجيله كهرباء. المفروض يقرا معايا كده 12 فولت لو في اشاره من الكمبيوتر. اهو قرا معايا 12 فولت. نبص تاني. تمام، اهو هنشوف قرا معايا. يبقى في اشاره من الكمبيوتر. تمام، يبقى كده المفروض الطرف رقم 3 ده يبقى ايه؟ يبقى كده قاعدة الكتاوت سليمة جدا. تعالوا نقيس الكتاوت كده. هو المفروض ان الكتاوت يبقى سليم. طيب، يبقى لو يبقى انا هركب كتاوت. تمام، يبقى كده انا توفرت كل الشروط ولسه ما عنديش. نتأكد تاني ان مفيش كهرباء. هنجيب الافوميتر على كهرباء على 20 فولت. تمام، هقيس كده وادور. انا بدور كده الكتاوت بايظ، اللي هو طرفين الحمل، الطرف رقم 2 والطرف رقم 3 مش بيتوصلوا ببعض. تمام، يعني لو شفناها على الرسم كده، وارنج ديجرام. تمام، عندي الطرف واحد فيه كهرباء، الطرف رقم 2 فيه كهرباء، الطرف رقم 4 فيه ارض من الكمبيوتر. تمام كده المفروض الطرف رقم 3 يبقى فيه كهرباء، ما فيهوش. يبقى الكتاوت نفسه بايظ، ان طرفين الحمل ما بين 2 و3 اللي هو المفتاح اللي بيقفل ده ما بيقفلش. فكده تعالوا هنبدل الكتاوت، هنغير الكتاوت. وايرنج دياجرام، هغير الكتاوت. تمام، هقول له ريبليس ذيس بارت، جاب لي كتاوت مكانه. تمام، نركبه. تمام، تعالوا بقى نشغل العربية. العربية دارت. تمام، تعالوا نكشف جهاز كشف الأعطال. دي الأعطال اللي كانت موجودة، نعمل لها كلير. تمام، كده مفيش أي أعطال. نو فولت كودز، نو فولت كودز. كده أنا عندي العطل اتصلح. لازم أرجع، أقفل جهاز كشف الأعطال، أرجعه مكانه، المالتيمتر أرجعه مكانه. تمام، عندي المالتيميتر ارجعه مكانه، وعندي الانسترومنت بانل حط في العربيه ارجعها مكانها. كده رجعتها زي ما كانت. اروح لامر الشغل. تمام، ورك اوردر، اقول له ان انا خلصت العربيه.
تمام. رجع العربية، فبيقول لي the failure is resolved، كده العطل اتصلح وكده مفيش أي تعليق عليا. تمام. هنقفل أمر الشغل. خلصت من أقصى اليمين فوق، هرجع. خلصت ليفل 1. تعالوا ندخل على ليفل 2 نخلصه. أمر الشغل هنقفله. طبعا هو بيقول ان العربيه بتدور بس العربيه بتبقى مش منتظمه. تعالوا نشغل العربيه ونتاكد من العطل. العربيه دارت. انا عندي لمبه التشيك منوره. تمام. والموتور بيتهز. لو كبرنا كده اهو الموتور بيتهز. تعالوا نشوف العطل ايه. جهاز كشف الاعطال. تمام. تعرف على السياره. فين نمبر. اول فولت كودز. نشوف ايه الاعطال اللي عندي. الاعطال اللي عندي بي 0134 اوتو سنسور سيركت نو اكتيفيتي ديتكتد. تمام. حساس شكمان مش شغال. بي 0171 سيستم تولين العادم فقير بالبنزين. تمام. بي 0303 سلندر 3 مس فاير ديتكتد. الغرفه رقم 3 فيها مس فاير عدم اشعال. سلندر 4 مس فاير ديتكتد فيها عدم اشعال. بعد كده الكود بي 0335 353 اجنيشن كويل سي برايمري سكندري سيركت مالفانكشن. في مشكله في الدائره الابتدائيه او الثانويه للموبينه سي. كذلك الكود بي 0354 في مشكله في الموبينه دي. الموبينه سي اللي هي في الغرفه 3، الموبينه دي في الغرفه 4. تمام. بعد كده بيقول لي ايدل سبيد ايدل كنترول سيستم ار بي ام لور ذان اكسبكتد. الار بي ام اقل من الطبيعي. تمام. البوابه ما عليهاش اعطال والجيت واي ما عليهاش اعطال. احنا قلنا اول حاجه لازم كنت عملت فيديو كامل عن حاله اسمها الستيتس الحاله بتاعه العطل. فانا عندي حالتين للعطل هنا، يا اما ميموري بيرمزها بحرف الام، يا اما اكتف بحرف الاي. فتعال نشوف هنا عندي اعطال اكتف، اهتم بالاكتف. فعندي السلندر 3 وسلندر 4، وعندي الملف بتاع الكويل اللي هو الموبينه. يبقى انا ههتم بالموبينه رقم 3 والموبينه رقم 4. تعالوا نروح خطوه رقم 2، نروح للمخطط الكهربي. تمام. هقفل جهاز كشف الاعطال، هروح للمخطط الكهربي. فين هنا؟ هنكبر اكتر. اهي الموبينه. انا عندي كاتب اللي هي رقم 11 كلها برقم 11، بس كاتب لي رقم 1. دي الموبينه رقم 1، الموبينه رقم 2، الموبينه رقم 3، الموبينه رقم 4. انا عايز اهتم بالموبينه رقم 3 والموبينه رقم 4. تمام. الموبينه هنا 3 اطراف كهرباء. تمام. طرف كهرباء وطرف ارضي وطرف اشاره من الكمبيوتر. تمام. يبقى انا هروح عند الموبينه 3 و4. تمام. عندي طرف الموبينه اللون اللي هو قلنا الازرق الفاتح، واللون الاسود اللي هو طرف رقم 3 دايما ده الارضي والكهرباء. تمام. 3 و4. تعالى نستخدم الافوميتر. هنقفل المخطط الكهربي. المالتيميتر نروح. ده احنا من قبل ما نبدأ لقينا ان الموبينة رقم 3 الفيشة بتاعتها مش راكبة. الموبينة رقم 3 الفيشة بتاعتها مش راكبة، فممكن تكون هي دي العطل. تعالوا نحط الافوميتر. برضو احنا بنتعلم بنقيس.
تمام. احط الافوميتر على 20. فانا هنا عندي المبينة. احنا قلنا اهو ده الكهرباء الاسود، كهرباء الارضي ده مثلا هنعمل تمام. ادي في ارضي وفي كهرباء. تمام. تعالوا نركب الفيشة ونشوف. نشوف جهاز كشف الاعطال ديجنستيك سيستم. تمام. اول فولت كود. تمام. كلير. اتحلت الاعطال، بس فاضل لي لسه الرقم 4، السلندر رقم 4. تعالوا نبدأ نقيس برضو السلندر رقم 4. يبقى السلندر رقم 3 دي هنقفل جهاز كشف الاعطال، كانت الفيشة مفلوتة. نشوف السلندر رقم 4. هنفلت الفيشة. تمام. نجيب الطرف بتاع الافوميتر الاحمر اهو 13 94. هنقلل صوت العربية، ده العربية بطلت. تمام. مفيش مشكلة. ادي 12 فولت. تمام. نقيس ارضي متواجد على طول. طيب تمام. ممكن نعمل ايه؟ ممكن نبدل المبينة دي مكان المبينة دي. فكينا. حطيت المبينة بتاعت 3 حطيتها في 4، والمبينة بتاعت 4 حطها في 3. كده انا بدلت المبينة رقم 3 حطيتها في 4، والمبينة بتاعت 4 حطيتها في 3. ونروح نكشف جهاز كشف الاعطال. هنقفل العربية ونشغلها تاني. تمام. ما زال في رجة في العربية. بس تعالوا نشوف الكود اللي سجله جهاز كشف الاعطال. ايوه، هنا بيقول لي ان العطل بقى في السلندر رقم 3. تمام. يبقى العطل اتنقل من سلندر رقم 4 للسلندر رقم 3. يبقى انا كده اتاكدت ان المبينه اللي هي كانت بتاعه الغرفه 4 وبقت موجوده دلوقتي في الغرفه 3 هي اللي بايظه. يبقى تعالوا نغير المبينه كده. هنقفل جهاز كشف الاعطال. تمام. كده المبينه دي هطفي العربيه، المبينه دي هطلعها. تمام. هقول له ريبليس ذيس بارت، غير لي المبينه دي، ركبها. اركب الفيشه. تمام. كده المفروض ان انا اشغل العربيه. كده اهي لمبه التشيك طفت، اهي العطل اتصلح. تمام. كده انا طلعت المشكله في الكود ده، ان كانت الفيشه رقم 3 للمبينه رقم 3 مفلوته. تمام. فده عطل. العطل الثاني ان كانت المبينه رقم 4 بايظه، طبعا بدلتها مع الغرفه رقم 3، فالعطل اتنقل على جهاز كشف الاعطال. طب افرض عايز اعرف ان المبينه دي بايظه. تمام. عايز اختبرها بدون ما احطها في غرفه ثاني. فممكن في جهاز كشف الاعطال. تمام. هكتب هختار سيستم انجن مانجمنت انفورميشن. تمام. وايرنج دايجرام. رحت للمخطط الكهربي. تمام.
اكبر شويه. هروح للمبينه، هدوس عليها فجيب لي معلومات فنيه عنها، جيب لي المعلومات الفنيه او القياسات ازاي اقيس. فانا هصغرها، تيجي اصغرها. اصغرها اكتر برضو. كده اصغر حاجه اقدر اعملها. تمام. فبيقول لي السبلاي فولتج من 11 ل 14 ونص، يبقى لما اقيس الكهرباء لازم تبقى 14 ونص. تمام. البرايمري ريسيستنس لما اقيس اللي هي المقاومه بين الطرف 1 و3 المفروض تديني 2 من 10 اوم. 2 من 10 اوم. تمام. السكندري ريسيستنس، تمام، لو قستها تديني 5000 اوم. تمام. بعد كده بيقول لي المقاومه ريسيستنس بين 2 اند بين 3، بين 2 اللي هو الاشاره من الكمبيوتر، بين 3 اللي هو الارضي، تديني 1000 اوم، موجب او سالب 1000 اوم. تمام. فكده اعرف ان المبينه بايظه ولا لا. فدي الاختبارات اللي ممكن اعملها على المبينه لما كنتش غيرت. تمام. بيديني اللوكيشن، المكان بتاع المبينه، فهو مشاور لي عليها الاجنيشن كويل 4، المبينه رقم 4. السكوب، السكوب انا طبعا لسه شرحه في الفيديو اللي فات. فبيقول لي دي رسمه الموجه بتاعته، الواحد فولتج بير ديفيجن 500 مايكرو سكند بير ديفيجن. فايه المفروض تديني الاشاره دي. فالاشاره دي برضو مديني عنها معلومات. بيقول لي كونديشن الحاله وين ذا انجن از ايدلينج، طبعا على الصلانسيه ما كنتش دايس بنزين. ميجرد بقيس بين ريلاتيف تو جراوند اون بين 2، يبقى دي الاشاره اللي جايه من الكمبيوتر. تمام. الاشاره ال5 فولت. تمام. طبعا المبينه الثلاث اطراف كهرباء دي انا شفتها في النيسان وفي الميتسوبيشي. تمام. اما معظم السيارات بيبقى المبينه طرفين كهرباء. تمام. والتويوتا بتبقى 4 اطراف كهرباء. وطبعا انا عملت فيديو عن المبينه بكل حالاتها وبالقياسات بتاعتها. تمام. فدي حاجه تنفعنا، دي معلومه جديده ضفناها في الفيديو بتاع النهارده. تمام. اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم. تمام. خلاص انا هقفل كشف الكمبيوتر. انا طبعا هتاكد ان مفيش عطل، هرجع تاني. تمام. طبعا هعمل كلير للفولت كودز. تمام. انا ما فيش اعطال عندي، صلحت الاعطال. تمام. خلاص هقفل، ارجع لجهاز كشف الاعطال مكانه. المالتي ميتر برضه ارجعه، والانسترومنت بانل حط في العربيه ارجعها مكانها. هروح بص هنا برضو في حاجه جديده ممكن نتعلمها اسمها انفويس. انفويس معناه الفاتوره. فايه الفاتوره؟ الفاتوره عندي او بي دي سكان. انا كشفت كمبيوتر مره واحده او كشف الكمبيوتر ب $30. تمام. عندي اجنيشن كويل، غيرت اجنيشن كويل واحد اللي كان بايظ، ده ب $146. تمام. عشان كده كل ده بيحسب عليا في الفاتوره لما اغير حاجه غلط. تمام. بعد كده ترابل شوتنج تايم، ان الوقت اللي انا عملت فيه ترابل شوتنج 18 دقيقه. تمام. فده برايس $1 لكل دقيقه. دي هنا الجماعه الاجانب بيحسبوها بالدقيقه، فكده طلع عندي $18. تمام. اديشنال ليبر تايم،
اللي هو وقت اضافي additional labor time 50. الدقيقة additional labor time تمام 50، فحاسب لي الدقيقة بدولار يبقى $50، يبقى الحساب كله $245. يلا بقى مين هيحاسب عليها؟ تمام، خلصت كده قفلتها. هروح للورك اوردر، امر الشغل، هقول له ان انا خلصت، فهقفل. هعلم على كل ده ان تمام. رجع العربية الى صاحب العربية. تمام، قفلت. بيقول لي the failure is resolved، العطل اتصلح. parts that were not faulty have been replaced or removed. طب احنا ما غيرناش غير المبينة. parts that were not faulty have been replaced or removed. yes. انا لما بدلت المبينة رقم 3 مع المبينة رقم 4، فهو اعتبر ان انا المبينة رقم 3 شلتها من مكانها وهي سليمة. تمام، طبعا فنقلتها في 4، فانا كده قربت على حاجة سليمة، فبيعتبرها نقطة عليا، نقطة غلط، ان انت في جزء سليم في السيارة قربت عليه. تمام، طبعا ده الاختبار اللي احنا بنقدر نعمله على المبينة، بدل ما اغير مبينة وممكن ما يكونش فيها العطل. هو ممكن هنا يبقى قاصد ان انا استخدم الاختبارات اللي انا قلت عليها، اللي هو قياس المقاومة بين اطراف المبينة. تمام، فده كل كان الشرح عن المستوى الاول والمستوى الثاني. طبعا المستوى الثالث بيبقى صعب، فده بيحتاج حلقة لوحده. اتمنى هنرجع. فهو خلصت المستوى الثاني في 1109 سكند، طبعا عشان احنا بنشرح وبنزود حاجات. تمام، فبيقول لي ابدأ المستوى الثالث. لا، المستوى الثالث ده بيحتاج فيديو لوحده، بيبقى صعب. تمام، شكرا لكم، واتمنى ان شاء الله تكون الاستفادة قوية من الفيديوهات.